سلام شباب، كيفكن؟ شباب، مثل ما عم بتشوفوا بالفيديو، هذا الحرامي اللي اجى معه موتوسيكل جوج سرقة تبين معنا من صوب حي السلم وضل جاي فيها لهون. دغري نزل قعد على الموتوسيكل اللي بده يستهدفها. يعني في حدا داله على المنطقة، عارف انه في كاميرا لانه عطى ظهره للكاميرا، وعارف بأي ترم يجي انه بهذا الوقت الحي بيكون فاضي. صار يجرب مفاتيح وعمل حاله عم يحكي على التليفون، وصار يجرب مفاتيح، في مفتاح من المفاتيح زبط معه. رجع قام على المدخل، تأكد انه ما في حدا بالاسانسير، ما في حدا نازل، دغري ركب عليها للموتوسيكل وضل طاير فيها. فإذا حدا بيتعرف عليه يتواصل معنا على الرقم المحطوط. ونحن بحارة حريك، شارع العريض، شارع أحمد قصير، بناية السلامة والمحبة. الموتوسيكل سرقة GR 2024، بعدها بالنايلون، ال frame الشمال تاعولها مطعوج لأنه هي وقعت على الأرض قبل ما يجي يسرقها، هي وقع على الأرض ف frame ها مطعوج. انسرقت نهار الأربعاء ب29 الشهر الساعة 4:45. فإذا حدا تعرف عليه، اعملوا معروف احكونا على الخاص على الرقم المحطوط.